السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ عساكم طيبين. طبعا صلوا على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا فتحت قناة جديدة فسميتها منوعات حيدر الشمري 2، فهاي قناتي الجديدة، اريد من عندكم يعني تشتركون بيها على مود استمر بالنشر ويصير عندي واهس. فقناتي القديمة اسمها منوعات حيدر الشمري فقط، فقربت على شقد؟ على 1 مليون، ما ظل شيء على قناتي اسمها منوعات حيدر الشمري. فانا اسمي حيدر علي، ومنين؟ من الكوت. اريد من عندكم متابعه لهاي القناة على مود انشر محتوى جديد وحلو ومرتب. فمحتواي صنع وافكار وفلوقات وين ما كان، يعني اشياء مناسبة وحلوه اصورها واسويها حلقة متسلسله من الفيديوهات المرتبة وانشرها لكم. فاني يعني تطلع لي افكار حلوة مناسبة انشرها لكم فتصعد، لان هي حلوة ومرتبة. ونوبات يصادفني في التعليقات من المتابعين: حيدر اصنع لنا فد كذا شغله، اصنع لنا. شو اسوي؟ الزم التعليق، خليه بالمقدمة مال الفيديو وارتبه واسوي الشغلة واخلي المقطع اللي سويت هاي الشغلة بالاخير. بعدين المتابع هو راح يستفاد خطوة بخطوة، او انا عندي فد معلومة وهو عنده معلومة ثانية، فيستفاد من هاي المعلومة مالته وهاي المعلومة مالتي، على مود يعني تنجح عنده هاي الشغلة. يعني فرضا صنع افكار، اختراعات، يعني فلوقات، يعني السفرات، هاي السوالف مالتي. فبهذيك قناتي، فهاي قناتي ان شاء الله راح استمر اكثر شيء بيها. فلا اريد من عندكم تجون من هناك، يعني المتابعين من هناك يجون بهاي قناتي على مود، لان راح استمر بهاي القناة. اما هذيك فجي ارتب بها، وبعدين من ارتبها واكملها ارجع لها ان شاء الله. فلا اريد من عندكم like ومتابعة يا عمري، وكتبوا لنا من يا محافظة ومن يا دولة تتابعون او شفتوا هذا الفيديو وطلع لكم تليفونكم. فلا اريد من عندكم شيء بسيط، like ومتابعة، وهذا ال like والمتابعة فجروه لان هو بلاش. ف شكرا على المشاهدة، وشكرا جزيلا على دخولكم على هذا الفيديو، واتمنى ان شاء الله استفاديتوا وعرفتوني. انا من العراق، محافظة الكوت. فشكرا لكم على المشاهدة، وفي امان الله.